Hey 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 you guys، السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير. المهم هنايا كاين واحد 90% of evals، باقي في واحد اليومين ولا 3 ايام، يعني تقريبا بعد 17 ساعة باقي في 3 ايام. في هذا الفيديو هذا بغيت نهضر شوية على ال evaluation rules كما كتشوفوا هنايا. ولكن قبل ما نهضروا على ال evaluation rules، واحد quick look into the three most famous accounts، like most traded accounts، most bought accounts ديال Apex and any other prop firm. صراحة هاد ال 50k هو بحال نقولوا ال prime account اللي الناس الغلب كتشري، وبعض المرات كتجبر الناس كيتريديو هذا، بعض المرات كيتريديو هذا. المهم في هذا الفيديو هذا انا نهضر شوية في هذا وفي هذا وفي هذا، ونقول لكم علاش هذا هو اللي احسن، وهذا كيجي الثاني بالنسبة ليلي، وهذا كيجي الثالث اللي انا بعدا الصراحة كنظن هذا the biggest scam in prop firm trading accounts هذا، وانا نوريكم علاش. المهم ال 25k هو صراحة مزيان مزيان بزاف، كيكون الغلب رخيص. فهاد الشركة هادي غالي، ولكن شركات اخرين كيكون رخيص، كيكون شوية رخيص، ما كتجبرش ال activation fee. هاد ال prop firm هادي ديال Apex عندهم ال activation fee، so ملي كتشري هاد ال account، evaluation account، وكدوزو كخصك تخلص واحد 105، 107، 110 ديال الدولار ولا 120 على حسب ال account size، عاد تقدر دوز ال funded stage. Okay، اذا ما خلصتيهاش يعني ما كدوزش. Okay، so هاد ال account هذا الحاجات اللي فيهم مزيان هو انه صغير، profit target صغير بزاف صراحه، trading threshold معليش 1500 راه مزيانه. في هذا ال account هذا انا ننصح اما تريدي ال ES او ال micros، انا اللي انصحكم فيه 2 3 contract in micros، that's it. Do not go over trading like 2 ES or NQs، two contract in NQ or ES. راه شي يتحرك ال market غا شوية ضدك وغيخرج داك الشيء كامل، يعني تطرطق ال account. Okay، trailing daily drawdown ما كاينش. Daily drawdown كيعني بان الا كان yes غيكون مثلا حط 50% من هذا ال account هذا مع trailing threshold، اللي الا وصل لل account مثلا دخلتي في واحد trade خسرتي مثلا 50% من trailing threshold، يعني 1500 نقول واحد 750 دولار، ال account ديالي غيتشد في ديك النهار وحتى على غدا ديالها غيتفتح باش تقدر تريدي عاود. كيكون كيحميك صراحة مزيان. انا كان كيعجبني، يعني كيعجبني ال account اللي كيكون فيه هاد ال feature هادي. خصها ما يكونش مثلا اقل من 50%، حيت اذا كان اقل من 50% بعض المرات تقدر تخسر two trades consecutively، like in a row، وصدق تينا عندك محمس مثلا تكمل وعارف شنو كتعمل وحاسب ال market كيفاش كيتمشى وما تقدرش تريدي، راه شوية كتجي dommage، فهمتي؟ المهم في هذا ال account قلت لكم مزيان. نفس الشيء بالنسبة لهذا ال account هذا كيدوبلا، نتوما كتشوفوا ما كيدوبلاش هنا في 100% في trailing threshold. صراحة الا كان كيطلع 3000 هنا غتكون واعرة بزاف. عندك target ديال 3000 ديال الدولار وال threshold ايكون ديك الساعة 3000، ولكن هما عاملين غير 2500، which is still fine، acceptable، but I mean it's okay، it's not the worst. What is really bad هو هذا ال account هذا. هذا ال account هذا مشينا كتشوفوا يعني زايد واحد 40 دولار على ال account اللي قبل، واحد 60 دولار على ال account اللي قبل كاع هذا ديال الصغير. ولكن الا شفتوا في التفاصيل هنا تقدر تريدي اربعة ديال ال contract، which is perfect. هنا 10، you do not need 10، you do not need 10 contract. أربعة هنا تريدي ال maximum ديال أربعة في ال ES ولا أربعة مثلا في ال NQ، راه كتبلوي ال account غير في واحد trade ولا جوج. راه you have to fucking be extremely careful. هنا عاملين لك 14، which is still a lot given the trailing threshold that you have. كما كتشوفوا هنا عندك غير 3000، يعني زادوا لك غير 500 ديال الدولار ديال الراحه، ديال الاتساع بحال نقولوا في ديك ال account، اللي تقدر مثلا تخسر شي trade وتمشي against you by this amount، مثلا 3000 ولا هذا، ويعني ما ترتقش ديك ال account. هنا مزيرين عليك بزاف. على ديك الشيء انا قلت لكم في الاول. بزاف ديال الناس، ال pourcentage ديال الناس اللي ما كيدوزوش هاد ال account هذا راه يكون ماشي عادي، غيكون 1.2، ما غيكونش اكثر من 5 فاصلة من 5 ديال 5%، فهمتوا؟ فهذا تقدر تجبر 30%، 20%، يعني 20%، 25، 15%، ولكن في هذا انا متاكد غيكون غير واحد 1%، 2، 3 or even like 0.5%، حيت صعيب بزاف ان يكون عندك target ديال 6000 و threshold النص ديالو. يعني انا كنقول لك كنعطيك مثلا 3000 ديال الدولار، كنقول لك دوبله، يعني غتدوبلي ديك ال account، وال doublage ديال ال account في trading راه صعيب. راه نعطيك 3000 ونقول لك دوبله لي مثلا في السيمانة ولا شهر، راه it's mission impossible، فهمتوا؟ راه صعيبة بزاف، حيتاش باش دوبلي ال account خص تكون عندك واحد استراتيجي اللي ما كتخسرش فيها انت بزاف اصلا، ديك 90% ولا، وما كايناش شي استراتيجي في العالم. يكذب عليك شي واحد اللي يقول لك كتعطيك واحد win loss ratio ديال 90%. Most strategies كيعطيوك 50، 60، 70، بعض المرات غا 30، بعض المرات غا 40، وكيكونوا في ديك 40 كتكون فيهم بركه، ويعني حيت الربح في one trade كيكون كبير compared to the loss مثلا ratio، فهمتوا؟ مثلا دخلتي في ديك trade، في ديك الناس اللي مثلا عندهم استراتيجي اللي كيتبعوها ومربحاهم فيها 30% ولا 35، كتجبر مثلا يقدر يربح، كيريسكي مثلا واحد باش مثلا 100 دولار باش يربح 300 دولار، يعني كيمشي 3 على 1، okay، او لا 4 على 1، يعني خصو يخسر أربعة المرات ويربح واحد المرة، يكون break even. So هاد ال loss ratio كيكون واخا هو طايح مثلا 30، 35، ولكن حيت انت عندك ال win rate مزيان بزاف، عندك الربح على ال trade. مثلا انا قلت لكم في ديك ال percentage كيكون عندك مثلا عندك 4 على 1 ولا 5 على 1، كاين الناس اللي عندهم 6 على 1، فهمتوا؟ يعني في trade وحدة غيدي ستة د المرات، يعني 6 x ديال trade size، هذيك الشيء ال amount اللي هو كي ريسكي، okay. على ديك الشيء انا هذا ال account كيبان لي انا خربيقه.